السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بقدر ما تحتاج الدنيا للخضوع أمام الله تعالى في هذه الأيام، بقدر ما هي بعيدة عنه سبحانه وتعالى. أي الإنسان الذي هو أشرف المخلوقات هناك ضعف وفتور في علاقته بالله، بقدر ما هو بحاجة إلى توطيدها معه لاجتناب مفاسد الدنيا وابتلاءاتها ولتحسين عاقبته. والذين يدعون توطيد العلاقة معه سبحانه وتعالى أيضا ليسوا منتبهين إلى هذا الأمر، أو لا يسعون للانتباه إليه، ولا يدركون أن الإيمان الظاهري والعبادة الظاهرية لا تكفي لتوطيد العلاقة بالله تعالى، بل لا بد من البحث عن تلك الروح التي تبلغ المرء إلى مغزى الإيمان والعبادات. هذا هو حال الذين يدعون الإيمان والعلاقة بالله سبحانه وتعالى. وثلاث أرباع سكان العالم تقريبا إما جعلوا لله شركاء، أم هم متورطون في الشرك بوجه أو بآخر، أو لا يؤمنون بالله أصلا بل ينكرون وجوده. ثم لا يقتصروا على إنكار الله بأنفسهم، بل لم يدخروا جهدا في سبيل إضلاء للآخرين أيضا. وفي خضم هذه الأحداث والظروف هنالك جماعة صغيرة للذين يؤمنون بالله تعالى ويصدقون تحقق وعود الله تعالى ونبوءات رسوله الكريم صلى الله عليه وعلى آله وسلم،
والذين يوقنون أنه حين نسيت الدنيا خالقها وخالق السماوات والأرض، أو ليست لديها معرفة كاملة وإدراك كامل بوجوده، فإن الله تعالى إظهارا لربوبيته ولإخراج العالم من حالة الفساد وتقريبه العبد إليه سبحانه، قد بعث في هذا العصر إمام الزمان، وهذا الحزب هو نحن الأحمديون بفضل الله تعالى ورحمته. ولكن هل يكفينا مجرد الإيمان واليقين بأن الله تعالى قد بعث هذا الإمام، وأن هذا المبعوث وبعض حواريه سيقومون بتوضيد العلاقة بالخالق والمخلوق ويسعون لرفع الفساد من العالم؟ إذا كنا نحن الأحمديين متمسكين بهذه الأفكار، فإن أفكارنا أقرب من الذين يدعون بالإيمان بلسانهم ويدعون بالقيام بالعبادات ولكنهم بعيدون من العمل كل البعد. فإذا كنا لا نحاسب أنفسنا ولا نوطد علاقتنا مع الله تعالى ولا نرسخ هذه الدعوة في أذهان أجيالنا ولا نبلغها إلى مجتمع نعيش فيه، فهذا يعني أننا فقدناها. وإن كنا قد وجدناها ظاهريا وكأننا قبلنا عداوة الدنيا، ومع ذلك ما وجدنا الله سبحانه وتعالى. إذن فلا بد أن نخلق في أنفسنا بعد الانضمام إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية وبيعة المسيح الموعود عليه السلام روحا يجب أن يتحلى بها كل عبد من عباد الرحمن. وهناك حاجة للوصول إلى المعايير التي جاء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لترسيخها. وحين أخبره الله تعالى أن الأمة تتخلى عنها يوما قلق صلى الله عليه وسلم من أجلها بشدة، وحين وجده الله تعالى حزينا قلقا أجاب أدعياته في حق أمته وبشره قائلا: وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. فقد أزال الله سبحانه وتعالى اضطرابه صلى الله عليه وسلم قائلا: يا محمد صلى الله عليه وسلم، كما حولت أنت قوما مشركين وجاهلين إلى أهل الله، وكما أن المشغوفين في اللهو واللعب وغير العارفين بوجود الله صاروا حائزين على مستويات عليا من العبادات ببركتك أنت، كذلك سأبعث في الآخرين من أمتك على الرغم من فسادها شخصا محبا صادقا لك، وبواسطته سأجعلهم عباد الرحمن مرة أخرى، فسيؤدون حق عبادتي كما يجب. فيا محمد صلى الله عليه وسلم، ستواجه أمتك انحطاطا مؤقتا، ولكن الله العزيز الحكيم الذي قدر أن دين محمد صلى الله عليه وسلم هو الدين الوحيد الذي تكمن فيه الآن نجاة البشر أجمعين.
وفي دين محمد صلى الله عليه وسلم وحده توجد بارقة الأمل، وهو العلاج الوحيد لدرء المفاسد من العالم كله، وهذا هو الدين الوحيد الذي سيغلب على العالم كله مظهرا حسنه وجماله. وإن المؤمنين بالمسيح المحمدي هم الذين سيؤدون دورهم لتوطيد العلاقة بالله تعالى، فهذا ما قدره الله تعالى رب العالمين لينقذ أشرف المخلوقات من الضياع ويعيد لخير الأمة مجدها الغابر. وسيقدر ذلك في المستقبل أيضا، فقد طمأن الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم أنه سيأتي محبك الصادق ويقيم الدين في الدنيا من جديد. ولكن هذا المسيح الموعود الآتي سيأتي ببركة النبي صلى الله عليه وسلم فقط. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في ذكر ربوبية الله تعالى: أشار الله سبحانه وتعالى في قوله رب العالمين إلى أنه هو خالق كل شيء ومنه كل ما في السماوات والأرضين. ومن العالمين ما يوجد في الأرضين من زمر المهتدين وطوائف الغاوين والضالين، فقد يزيد عالم الضلال والكفر والفسق وترك الاعتدال حتى يملأ الأرض ظلما وجورا، ويترك الناس طرق الله ذي الجلال، لا يفهمون حقيقة العبودية ولا يؤدون حق الربوبية، فيصير الزمان كالليلة الليلاء ويداس الدين تحت هذه اللواء، ثم يأتي الله بعالم آخر فتبدل الأرض غير الأرض وينزل القضاء مبدلا من السماء، ويعطى للناس قلب عارف ولسان ناطق لشكر النعماء، فيجعلون نفوسهم كمور معبد لحضرة الكبرياء، ويأتونه خوفا ورجاء بطرف مغضوض من الحياء، ووجه مقبل نحو قبلة الاستجداء، وهمة في العبودية قارعة ذروة العلاء، ويشتد الحاجة إليهم إذا انتهى الأمر إلى كمال الضلالة وصار الناس كسباع أو نعم من تغير الحالة، فعند ذلك تقتضي الرحمة الإلهية والعناية الأزلية أن يخلق في السماء ما يدفع الظلام ويهدم ما عمر إبليس وما أقام من الأبنية والخيام، فينزل إمام من الرحمن ليذب جنود الشيطان. ولم يزل هذه الجنود وتلك الجنود يتحاربان، ولا يراهم إلا من أعطي له عينان، حتى غل أعناق الأباطيل وانعدم ما يرى لها نوع سراب من الدليل، فما زال الإمام ظاهرا على العدا ناصرا لمن اهتدى، معليا معالم الهدى، محييا مواسم التقى، حتى يعلم الناس أنه أسر طواغيت الكفر وشد وثاقها، وأخذ سباع الأكاذيب وغل أعناقها، وهدم عمارة البدعات
وقوض قبابها. فيقول عليه السلام بأن هذا الانقلاب العظيم قد حدث بواسطة النبي صلى الله عليه وسلم، فهل كان هذا الانقلاب مؤقتا فقط؟ وهل العالم الذي بعث النبي صلى الله عليه وسلم فيه كان عالما مؤقتا فحسب؟ كلا، بل كان النبي صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء، وإن زمنه ممتد إلى يوم القيامة، وإن أمته سوف تبقى غالبة إلى يوم القيامة بإذن الله، وهو صلى الله عليه وسلم نبي الأمة المسلمة. كما قلت بأن صلى الله عليه وسلم كان قد أخبر بانقلاب سيظل جاريا، وأخبره الله تعالى بأنه سيبعث شخص في المستقبل. يقول المسيح الموعود عليه السلام شارحا هذا الموضوع: ثم هو سبحانه أشار في قوله رب العالمين إلى أنه خالق كل شيء، وأنه يحمد في السماء والأرضين، وأن الحامدين كانوا على حمده دائمين وعلى ذكرهم عاكفين، وإن من شيء إلا يسبحه ويحمده في كل حين، وإن العبد إذا انسلخ عن إرادته وتجرد عن جذباته وفنى في الله وفي طرقه وعباداته، وعرف ربه الذي رباه بعناياته، حمده في سائر أوقاته، وأحبه بجميع قلبه بل بجميع ذراته، فعند ذلك هو عالم من العالمين. ولذلك سمي إبراهيم أمة في كتاب أعلم العالمين. ومن العالمين زمان أرسل فيه خاتم النبيين، وعالم آخر فيه يأتي الله بآخرين من المؤمنين في آخر الزمان رحمة للطالبين. وإليه أشار في قوله تعالى: له الحمد في الأولى والآخرة. فأومأ فيه إلى أحمدين وجعلهما من نعمائه الكاثرة. فالأول منهما أحمد المصطفى ورسولنا المجتبى، والثاني أحمد آخر الزمان الذي سمي مسيحا ومهديا من الله المنان. وقد استنبطت هذه النكتة من قوله الحمد لله رب العالمين فليتدبر من كان من المتدبرين. لقد اقتبست هذين المقتبسين من كتاب إعجاز المسيح الذي ألفه المسيح الموعود عليه السلام باللغة العربية. فبسبب طاعة المسيح الموعود عليه السلام الكاملة للعبد الكامل صلى الله عليه وسلم، وبلوغه الذروة في حبه وإخلاصه له صلى الله عليه وسلم، ونتيجة خلعه لباس أهوائه، وبسبب فنائه في الله تعالى، قد بعثه الله في هذا الزمان الأخير فعلمنا بدوره طرق الحب والإخلاص لله سبحانه وتعالى وسبل عبوديته. فكما ذكرت أن الله تعالى ببعثته نبي صلى الله عليه وسلم قد أحدث انقلابا عظيما، بحيث تحول المنكرون والمشركون إلى عباد ربانيين، ثم أوصل هؤلاء العباد رسالة محمد صلى الله عليه وسلم إلى مختلف الشعوب والبلاد، وجعلوا منهم عبادا يعبدون الله الواحد، ولكنهم لما نسوا الله ومالوا إلى الدنيا ونسوا الهدف من خلقهم مع مرور الوقت،
فقد حرموا من أفضال الله تعالى. لا شك أنه حفاظا على استمرارية النظام الروحاني ظل الله تعالى يقيم عباده الصالحين هنا وهناك في ذلك العصر المظلم أيضا، ولكن تلاشى ذلك العز والشرف الذي حظي به المسلمون الأوائل، ولم تعد لهم العلاقة مع الله سبحانه وتعالى التي أحرزوها في صدر الإسلام. أما الآن فقد أعلن الله رب العالمين في هذا العصر عن إحداث انقلاب عظيم ببعثة أحمد الثاني، وسيواصل متبعوه هذه المسيرة الآن، بل لا يؤمن به حقيقة إلا من ساهم في استمرار هذا الانقلاب. فعليكم أن تصبحوا عباد الرحمن، واجعلوا الآخرين عباد الرحمن مستعينين بالله تعالى. ولو فعلنا ذلك أمكننا القول بأننا نختلف عن المسلمين الآخرين، وإلا فإن مجرد ادعاء الإيمان ليس بشيء يميزنا عن الآخرين. لقد بعث المسيح الموعود عليه السلام وأنجز مهمة عظيمة لإحياء الإسلام، فكان من بين أصحابه عباد الرحمن الذين كانوا أصحاب كشوف ورؤى، والذين أدوا حق كونهم عباد الله تعالى. لقد تحققت نبوءة وآخرين منهم ببعثة المسيح الموعود عليه السلام، وحاز صحابته تلك المرتبة السامية التي أوصلتهم مع الأولين. والآن فإن نبوءات رقي هذا النظام والجماعة مستمرة إلى يوم القيامة. لا يليق بنا أن نكتفي بذكر هذا الرقي بكل تفاخر، بل ينبغي أن ندرك مسؤولياتنا تجاه المساهمة في هذا الرقي ولنصبح جزءا منه. لا يسعنا أن نفرح بما فعله آباؤنا، بل لابد من مواصلة ذلك الانقلاب الذي نلحظه في حياة صحابة المسيح الموعود عليه السلام. تقع اليوم على عاتق الأحمدي مسؤولية إنقاذ العالم من الآفات وإنشاء علاقته مع الله، فلا نستطيع أن نعد من أتباع أحمد الثاني الحقيقيين ما لم نبذل جهودنا فردا وجماعة، وما لم يدرك كل منا واجباته ومسؤولياته تجاه هذا الأمر. ولا يسعنا أداء هذه المسؤولية ما لم نصبح عباد الله الذين يصيرون صورة متجسدة لقوله تعالى: فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. وهذه هي منة من الله تعالى، إذ أتاح لنا لتحسين حالاتنا الروحانية فرصة أخرى للمرور من شهر رمضان الذي تفتح فيه أبواب وسبل لتلبية أوامر الله تعالى وإحراز الرقي في الإيمان ونيل قرب الله تعالى. فالسعداء هم الذين ينالون شرف خطاب الله تعالى: عبادي في هذا الشهر. وفقنا الله تعالى في هذا الشهر لنيل قرب الله تعالى بكل حرص. قال المسيح الموعود عليه السلام وهو يذكر أهمية هذا الشهر الفضيل: إن هذا الشهر صالح جدا لتنوير القلب، تؤدي فيه الصلاة إلى تزكية النفس، أما الصوم فيحظى به القلب بالتجلي. أي أن هذا الشهر صالح لتنوير القلب. ولكن لماذا هذا الشهر بالذات؟ فهو أيضا يحتوي على 29 يوما أو 30 كالشهور الأخرى. إنه صالح لذلك لأنه قد
جمعت فيه عبادتان اثنتان بشكل خاص، وأتاح الله تعالى لعباده فرصة أخرى للقيام بهما أو وفقهم لأدائهما. يقول حضرته عليه السلام: والمراد من تزكية النفس أن يصير العبد في معزل عن شهوات النفس الأمارة، وأما التجلي على القلب فيعني أن يفتح عليه باب الكشف بحيث يرى الله عز وجل. فحري بنا بذل السعي لتحقيق هذا الهدف العظيم. لقد اجتمعت في رمضان عبادتان وهما الصلاة والصوم، إذن فلا بد لنا أن نتمتع في صلواتنا أثناء رمضان بحالة روحانية خاصة تؤدي بنا إلى الوصول إلى تزكية النفس التي تبعدنا عن السيئات والشهوات حتى نسمع بأنفسنا نداء الله تعالى: فإني قريب. يجب ألا تكون صلاتنا هذه أو صومنا مقصورة على شهر رمضان فقط، بل يجب أن نؤديها بهذا الحماس والعزيمة بحيث نجعل كل التغيرات الحاصلة فينا في هذا الشهر الفضيل جزءا من حياتنا، وأننا سنظل ملبين أوامر الله تعالى ونزداد إيمانا مع إيماننا. نؤدي هذه العبادات بهذا التفكير أن بقاءنا يكمن في كوننا عبادا حقيقيين لله تعالى، وإن بقاء العالم منوط بنا، فأن لنا هداية العالم إذا كنا في الظلمات، وكيف لنا إرشاد الآخرين ليصبحوا عباد الله إذا كنا لا ندرك المعاني العميقة لقوله تعالى: عبادي. لقد بعث الله تعالى المسيح الموعود عليه السلام في هذا العصر لمواصلة المهمة التي بعث لأجلها النبي صلى الله عليه وسلم، وسئل بنفس هذا السؤال الذي سئل به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الذين يريدون لقاء الله تعالى، فقد دلهم هذا المحب الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم على طريق إصلاحهم وسبل التقرب إلى الله تعالى، وكون جماعة من المؤمنين به. واليوم يطرح العالم بأسره هذا السؤال على جماعة المؤمنين، ولا يسع جماعة المؤمنين الرد الصحيح عليه ما لم يحرز كل فرد منها تلك المستويات الخاصة بالذين يستجيبون لله تعالى ويؤمنون به ثم يزدادون إيمانا. ولا تأتي ذلك إلا إذا أجاب الله تعالى دعواتنا واستوعبنا معاني نداء الله تعالى: فإني قريب. إن الفساد والقلق والاضطراب محيط بالعالم، سواء في بلاد الشرق أو الغرب وبلاد المسلمين أو بلاد المسيحيين المتقدمة. لقد أقضت أعمال التخريب والفساد والقلق التي وقعت في الأيام الماضية في هذا البلد مضاجع أهله، إذ أدركوا أنه ليس البلاد الفقيرة فقط في خطر، بل إن أمن هذه البلاد المتقدمة أيضا مهدد. والحق أن علاج هذا القلق ليس إلا أن يجعل الناس عبادا لله تعالى. إننا لا نملك أي قوة، وكما لا تقدر أي قوة مادية على أن تمكن العباد من معرفة الخالق، هناك سبيل واحد لإصلاح العالم قد دلنا عليه إمام الزمان عليه السلام، ألا وهو الاستغاثة بالله تعالى والتركيز على الدعاء أكثر مع القيام بنشر رسالة السلام هذه، وبذل الجهود
ولكن الاعتماد على الدعاء أكثر. وكما ذكرت آنفا، فإنه لا يلقى عون الله تعالى ولا يوفق للدعاء المجاب إلا الذين يعملون بأحكام الله تعالى ويزدادون به إيمانا. أقرأ على مسامعكم الآن بعض الأقوال للمسيح الموعود عليه السلام بإيجاز، حيث بين فيها الطرق التي تساعد على استجابة الدعاء والشروط التي لا بد من الوفاء بها لكي يسمع الله دعاءنا ويستجيبه، ونوعية الإيمان الذي يرشد إلى سبل الهدى ويقوي العلاقة بين الله والعبد. وأحد الشروط التي ذكرها المسيح الموعود عليه السلام بهذا الصدد هو أن يتحلى المرء بالتقوى، أن تستولي عليه مخافة الله وخشيته في كل حين وآن، مدركا أن الله تعالى يراه كل لحظة وأنه يراقب كل حركة له وسكون. لذا فعليه ألا يتصرف تصرفا يسخط الله تعالى، وإنما يجب أن تكون أعضاؤه كلها خاضعة لأوامر الله تعالى، وتكون أخلاقه ومعاملاته مع الخلق كلها تابعة لأحكام الله تعالى، وأن تتحرك أعضاؤها كلها من عين وأذن ولسان ويد وقدم بحسب مرضات الله. وهذا مستحيل إلا إذا تيسر للمرء يقين كامل بذات الله تعالى. ولذلك قد نبهنا المسيح الموعود عليه السلام إلى أمر هام جدا يؤدي إلى استجابة دعواتنا، فقال: عليكم أن تتحلوا باليقين الكامل بأن الله حق، وأنه خالق السماوات والأرض وهذا العالم وغيره من العوالم وكل ما نعلمه وما لا نعلمه، وأنه ليس بخالقها فقط، بل يملك القوة كلها ومنبع القدرات كلها. إنه قادر على أن يفني ما خلق وأن يخلق ما يشاء، وأنه هو المحيي والمميت، فيحيي الموتى ويميت الأحياء، وأنه يحدث نتيجة الدعاء انقلابا ينفخ الروح في الأموات. وإذا تيسر لنا هذا اليقين تيسر لنا الإيمان بأنه تعالى قادر تماما على استجابة دعواتنا، وهو بالفعل يستجيب منها ما يراها خيرا لنا. ويضيف حضرته عليه السلام ويقول: ومن شروط الدعاء أن يكون مصحوبا بالرقة والالتياع، فإذا دعوت الله تعالى فلا تكتفي بترديد بعض الكلمات بلسانك بعض الوقت ثم تفرغ من الصلاة أو الدعاء، بل ينبغي أن تستولي عليك الرقة واللوعة حتى يذوب قلبك وتفيض عينك بالدموع، موقنا بأن الله تعالى هو سندك الأخير الذي يجيب دعائك. يجب أن تستولي عليك اضطراب وقلق بأن الله تعالى هو سندك الأخير،
الذي إذا فقدته خسرت الدنيا والآخرة. يقول المسيح الموعود عليه السلام: هكذا يجب أن تكون حالتكم أثناء الدعاء. ومن شروط قبول الدعاء التواضع. إن التواضع هو ما يقرب الإنسان من الله تعالى، ولذلك قال المسيح الموعود عليه السلام في بيت شعر له بالأردية ما معناه: كن أسوأ الناس في تفكيرك، فعسى أن يدخلك هذا التفكير في دار الوصال الإلهي. يعني أنك إذا بلغت منتهى التواضع واعتبرت نفسك أحقر العباد وطهرت نفسك من الكبر بجميع أنواعه وأشكاله، عندها فقط تكون هناك إمكانية لوصالك بالله تعالى، لأن فوز المتكبر بقرب الله سبحانه وتعالى محال، ومن حرم قرب الله تعالى ووصاله حرم استجابة الدعاء أيضا. يقول المسيح الموعود عليه السلام: إن الدعاء الذي يكون مليئا بالتواضع والاضطراب وانكسار القلب يجذب فضل الله تعالى ويجاب ويحقق المراد، ولكن هذا أيضا لا يتيسر إلا بفضل الله وتوفيقه. يعني عليه السلام أن القيام بهذا الدعاء الحقيقي أيضا بحاجة إلى الاستمرار في الدعاء والابتهال، فلذا فعلى العبد أن يواظب على الدعاء بأن يوفقه الله تعالى للدعاء. أعني أنه بحاجة إلى الدعاء ليوفق للدعاء المستجاب أيضا. وإذا استولى عليه هذا التفكير فمن المحال أن يغفل عن القيام بالدعاء والأعمال التي أمر الله بها والتي تقربه إلى الله تعالى. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام: إن الباب الذي فتحه الله تعالى لفلاح خلقه إنما هو باب واحد وهو الدعاء. عندما يدخل العبد هذا الباب باكيا مبتهلا فإن مولاه الكريم يخلع عليه رداء الطهارة والقداسة ويجعل عظمته مستولية على قلبه استيلاء يجنبه السيئات ويبعده عن التصرفات الخاطئة بعدا عظيما. فطوبى للذين يطهرون قلوبهم بالبكاء والابتهال معرضين عن لغو الدنيا وعبثها، فيدخلون في المقربين عند الله حيث يجعل عظمته تستولي عليهم ويباعد بينهم وبين السيئات. ولكن لا بد للمرء من بذل الجهود والإنابة إلى الله تعالى أولا للفوز بهذا المقام. هذا هو القانون الطبيعي والقانون الإلهي والقانون الشرعي، وهذا ما صرح الله به. ومن أهم شروط استجابة الدعاء هو ما قد ذكرته بإيجاز قبل قليل، ألا وهو أداء حقوق الله وحقوق العباد. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام بهذا الصدد: يجب أن تعيشوا بحيث لا يبقى عليكم شيء من حقوق العباد ولا حقوق الله. اعلموا أن من يهضم حق المخلوق لا يستجاب دعاؤه لأنه ظالم. ويضيف عليه السلام: إن الذي يخشى الله تعالى في حالة الأمن كخشيته عند حلول المصيبة به فإن الله تعالى يرحمه عند الكربة. إن الذي لا ينسى الله تعالى في حالة الأمن فإنه تعالى لا ينساه في وقت الشدة. أما الذي يعيش وقت الأمن غافلا ويدعو الله تعالى وقت المصائب فلا يجاب دعاؤه أيضا. فعلى المرء أن يتوجه إلى الله تعالى ويواظب على الدعاء في وقت الأمن أيضا، وهذا هو سر قبولية الدعاء. لقد قال الله تعالى: فليستجيبوا لي. والدعاء في كل حالة هو أمر من الأمور التي أمرنا الله تعالى بها، وعلينا أن نستجيب له دائما.
فيجب أن لا ندعوه تعالى في شهر رمضان أو عند نزول بلية أو في ساعة عسرة فحسب، بل لابد لنا من الإنابة إليه تعالى في الظروف العادية وفي حالة الأمن والسلام أيضا. ثم يقول عليه السلام: لا بد للمرء من أن يغير نفسه تغييرا طيبا لكي يستجاب دعاؤه. أما إذا لم يتجنب السيئات وتعدى حدود الله تعالى تخلو أدعيته من أي تأثير. فما دام الله تعالى قد قال آمرا فليستجيب لي، فعلى المرء أن يفكر ويبحث عن كل ما أمر الله بفعله حتى يفعله فينال قربه تعالى، وأن يفكر ويبحث عن كل ما نهى عنه الله سبحانه وتعالى حتى يسعى للانتهاء منه. وهذه الأوامر والنواهي مذكورة في القرآن الكريم وتبلغ المئات. لقد قال المسيح الموعود عليه السلام: اجعلوا عظمة الله تعالى مستولية على قلوبكم واجعلوا جلاله نصب أعينكم دائما، واعلموا أن في القرآن الكريم قرابة 500 حكم، وأنه قد دعاكم إلى وليمة نورانية بالنظر إلى كل عضو من أعضائكم ولكل قوة ووضع وحالة وعمر وسن ودرجة فهم وفطرة وسلوك وحالة انفراد وحالة اجتماع، فلبوا دعوته هذه شاكرين، وكلوا من كل الأطعمة التي أعدها لكم واستمتعوا بها. أقول والحق أقول إن الذي لا يعمل بحكم واحد من هذه الأحكام كلها سيؤاخذ يوم الحساب. إذا أردتم النجاة فعليكم أن تدينوا دين العجائز وتضعوا أعناقكم تحت نير القرآن طائعين كالمساكين. والمراد من التدين بدين العجائز أن يسعى المرء للعمل بهذه الأحكام بكل ما أعطي من قوة. عندما يرتقي وتطور يجد أمامه المزيد من طرق السلوك، ولكن الأساس هو أن يسعى جاهدا للعمل بأحكام الله. قال حضرته عليه السلام: يجب أن تحملوا نير طاعة القرآن الكريم على رقابكم، إن الشرير سيهلك والمتمرد سيلقى في جهنم، والذي يقطع رقبته بالمسكنة ينقذ من الموت. لا تعبد الله بشرط بحبوحة الدنيا، لأن هذه الأفكار مآلها الحضيض، بل يجب أن تعبدوا الله واضعين في الاعتبار أن العبادة حق الله عليكم. يجب أن تكون العبادة حياتكم، وأن لا يكون هناك هدف من أعمالكم الصالحة إلا أن يرضى بكم ذلك الحبيب الحقيقي والمحسن الحقيقي، فإن الفكرة الأدنى من ذلك عاة للعثار. ندعو الله تعالى أن ندرك هذه النقطة في هذا الشهر الفضيل ونرضي ذلك المحسن الحقيقي، فقد ربط الله تعالى استجابة الدعاء والعمل بأوامر الله تعالى وتقوية الإيمان ونوال الهداية بشهر رمضان، ووجه أنظارنا إلى أنني جاهز لإيصال الخير إلى العباد وإنقاذهم من الآفات والمصائب والعذاب دائما، ولكن يجب على العباد أيضا أن يؤدوا حق العبودية، وعليهم أن ينفذوا كل هذه الأمور بعد ادعائهم أنهم عبادي الخواص، ويجب أن يعملوا بعد انتمائهم إلى عبادي الخواص بالتعليم الذي جاء به لخلق الله عباده الخواص هؤلاء، حتى يكثر في العالم عدد عباد الرحمن، ولكي يصبح العالم مكان أمن وسلام وحب بسبب عباد الرحمن هؤلاء، لنرى مشهد الجنة في هذه الدنيا. لذا إن ادعاءنا لتقوية الإيمان وإيماننا بإمام الزمان وواجبنا المهم لمواساة خلق الله الذي تكلف به الجماعات الربانية يقتضي منا أن نكون من عباد الله المخلصين الذين
يجيب الله تعالى أدعيتهم، ونكون من العباد الذين يحدثون انقلابا في حالاتهم، ونكون من العباد الذين يسعون بدافع مواساة خلق الله لإنقاذ الناس من السيئات ومن عذاب الله. إذن فقد جاء شهر رمضان ليدربنا على هذه الأعمال الحسنة، ولكي نصل إلى مستوى عباد الله الحقيقيين، ولتقوية إيماننا وتوطيده. فلو استفدنا من هذا الشهر الفضيل حق الاستفادة لكنا من السعداء دائما. ندعو الله تعالى أن يوفقنا لذلك. لا حاجة لعدة دنيا وعتاده لإنقاذ العالم من المفاسد وإنقاذه من الوقوع في حفرة من النار، ولا ينفع شيء من هذا القبيل، بل هناك حاجة لسلاح وحيد هو سلاح الدعاء. فحين تدعون لأنفسكم في شهر رمضان الكريم يجب أن تدعوا لتقوية إيمان أولادكم، أيضا توطيد علاقتهم بالله تعالى، وكذلك يجب أن تدعو لإنقاذ العالم من الدمار. يقول المسيح الموعود عليه السلام: من أكبر سعادة المسلمين أن إلههم هو مجيب الدعوات، ولكن لا يدرك هذه الحقيقة اليوم إلا الأحمديون وحدهم. فلا داعي لليأس، لأن إلهنا مجيب الدعوات، بل نحن على يقين تام بأنه لا بد من أن تتحقق بإذن الله تعالى تلك الأمور التي أخبرنا عنها المسيح الموعود عليه السلام بخصوص رقي الجماعة. ولا بد أن تأتي تلك الأيام التي ترفرف فيها راية النبي صلى الله عليه وسلم على العالم كله، ويكثر عدد عباد الله الذين ينالون الرشد والهداية. وأذكركم مرة أخرى أن لا تنسوا هذا الدعاء، أن يدخلنا الله تعالى في عباده الخالصين المهتدين، وأن يوفقنا لننتفع من بركات رمضان حق الانتفاع، آمين. واليوم أيضا سأصلي صلاة الغائب على بعض المرحومين بعد صلاة الجمعة. أولهم اللواء المتقاعد راجع ميرزا خان من ربوة، الذي توفي في 4 أغسطس الماضي عن عمر يناهز 90 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان قد خدم في الجيش أثناء الحرب العالمية الثانية، ثم قبيل الاستقلال لباكستان انتقل إلى قاديان، حيث استفاض من صحبة المصلح الموعود رضي الله عنه، ووفق للعمل في كتيبة الفرقان، كما قدم بعض الخدمات البارزة أثناء أحداث عام 1953. كان المرحوم مواظبا على الصلوات وصلاة التهجد أيضا، وعلى تلاوة القرآن الكريم، كما كان قانعا متوكلا على الله وحمسا للدعوة إلى الله تعالى. كانت له علاقة وطيدة مع الخلافة، وكان يولي اهتماما كبيرا لجميع برامج الخليفة، فكان يستمع إليها ويحفظ محتواها. كان منخرطا في نظام الوصية، ترك خلفه 3 بنات وابنين 2، أحدهما راجا منير أحمد عميد الجامعة الأحمدية قسم المبتدئين، والثاني راجا محمد يوسف سكرتير الأمور الخارجية في جامعتنا في ألمانيا. ندعو الله أن يرفع درجات المرحوم، آمين. الجنازة الثانية للسيدة أمينة بيغم زوجة الشيخ نذير أحمد من حي دار الرحمة بربوة، وقد توفيت في 7 أغسطس الماضي. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت المرحومة من أوائل الذين هاجروا من قاديان وسكنوا أرض ربوة. كانت المرحومة صالحة خلوقة ومخلصة ومضحية وسباقة نحو خدمة الدين. كانت ترتبط بالخلافة بعلاقة الوفاء والمحبة. لقد خدمت الجماعة في حيها أكثر من 50 سنة، ونالت شهادات التقدير على حسن أدائها في مختلف الشعب. كانت تهتم كثيرا بتربية أولادها، وأما على مستوى الحي فكانت تعلم الفتيات الصغار القرآن الكريم،
أحد أبنائها شيخ مبارك أحمد يختم الجماعة بصفة الناظر لبيت المال، وهو قسم يعني بالواردات المالية إلى حساب الجماعة. وابنها الثاني شيخ منير أحمد، وهو أيضا يخدم الجماعة في ألمانيا بصفته قائد الدعوة إلى الله في منظمة أنصار الله، وزوج إحدى بناتها داعية في الجماعة. كانت المرحومة على علاقة مثالية ومخلصة مع الجيران، كانت منخرطة في نظام الوصية، رفع الله درجاتها، آمين. और दूसरे शेख मुनीर अहमद साहब हैं जो अंसारुल्लाह जमनी के दावत अल्लाह के कायद हैं और उनके दामाद मुरब्बी सिलसिला भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि ونعوذ بالله من شرور أنفسنا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.